بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toujours مع الماستر 3. اليوم عندنا هذا bloc تاع خونا عبد القادر. رانا نبداو ان شاء الله في المونتاج تاع الموتور كيما وعدنا خونا عبد القادر. قالنا كي تجيو تمونطيو لي الموتور ماذا بكم ديروا لي فيديو باش نشوف ال bloc تاعك. اخونا عبد القادر درنا له chemisage، chemise bloc، puisque ما قدرناش نديرو alésage. قلنا كانت عنده سيغما مكسره، حفرت له chemise بزاف ما خرجناش 0.50. درنا له ربع شوميزات جدد كيما تشوفوا ما شاء الله. كالعادة toujours poumon من اللوط، ودرنا له مسيحه خفيفة باه تجينا la surface يعني مليحة على joint culasse. Toujours piston في ال neutral بيه بالساقمه تاعو، بيستون في ال neutral اللي هو هذا، coussinet في ال STD، في ال glicko، pompe في الرونو. هادو les bielles فيريفينا لهم les bagues de bielles تاعهم، ربي ان شاء الله ملاح. عندنا graisseur bloc، هادو les palets تاعو من الاحسن يترتبوا، تسمى كل وحده تولي لبلاصتها ما نلقاوش المشكل في ال vilebrequin. عندنا ال vilebrequin تاعو الله يبارك مليحه، نجحت يعني سلكت، ما تقاش. درنا لها glaçage فقط باش تلقى فيها des rayures خفاف، درنا لها glaçage بال papier fin كالعاده. هذا ال carter تاعو، هادو les boulons تاع ال palets، هادي la clépine، هادي graisseur تاع la chaîne تاع ال pompe à l'huile. La cible خاوتنا، كل ما تنحي ال vilebrequin من الموتور ماذا بك انك تنحيها ما تخليهاش، puisque كنت poser ال vilebrequin كيما هكا la cible راكبه قادرة تعوجي لك les dents وتخرج في متاهات. من بعد بالنسبة la pièce هاي ما شاء الله يعني نظفناها يعني كالعادة كما عودناكم. هذه la pièce تاعو اللي راح نركبوها هذه هي. عندنا culasse ثاني درنا لها سكانر، فيريفينا لها guide-siège ودرنا لها مسيحه خفيفه، الله يبارك ما شاء الله ثاني مليحة. هذه قلنا la pièce، هادو les boulons تاع يعني تاع ال carter، تاع ال culasse، باقي الاشياء. ال kit courroie تاعو مليح كالعادة. عندنا la pièce de rechange هاي، قلنا soupape، joint culasse، عندنا وحده silicone، deux joints spi، عندنا rondelle injecteur في ال E-TEC، وعندنا roulement volant moteur، عندنا les valves، pompe à eau، pipe thermostat، وقلنا piston و coussinet pompe à l'huile. La boîte تاني لقيناها ما شاء الله كيما تشوفوا. يعني الانسان يقدم واش يقدر باش تخرج، يعني احتمال كبير تخرج له الخدمة يعني تقريبا 100% ما شاء الله. يعني يدير principe، يخدم عليه، ينقي، يخدم الحاجه، كل حاجة تولي لبلاصتها، يعني بربي ان شاء الله ما يلقى حتى اشكال. خاوتنا يعني اللي قاعدين يتعلموا، الاساس في الخدمة هذه هو النظافه، النظافه، وكل pièce تولي لبلاصتها بالمعيار تاعها كيما نقولوا، كل boulon يولي لبلاصتو، كل حاجة تولي لبلاصتها، يخرج لك الموتور ما شاء الله. وربي يبارك لنا فيها على كل حال، وربي يجعل لنا الصلاح. خاوتنا بالنسبة للخدمة الله غالب، حنا رانا نحكمو بزوج فراقن، يعني الله غالب الانسان باش يخدم خدمة كيما هكا منظمة ونظيفه ماذا به يخدم على قدو. يعني نقدر نخدم زوج فراقن، نخدم زوج فراقن، ما نقدرش نحكم 20 fourgon ونولي نتمسخروا بالناس. كيف كيف بالنسبة للتليفون خاوتنا، انا انسان راني نخدم، مانيش نحكم التليفون برك ونحكي في التليفون، راني خدام مني من الخدامه، يعني نخدم نهار بكل وانا خدام. الله غالب كي نقدر نريبوندي ريبوندي، كي ما نقدرش تعذر عليا، الله غالب سامحونا سامحونا، يعني الله غالب ماشي في اليد، يعني ماشي في يدينا. ماذا بينا نعاونوا الناس بكل، ماذا بينا نخدموا الناس بكل، mais الله غالب كل حاجة عندها حد. يعني انا حدي نخدم زوج فراقن، نخدم زوج فراقن. خلينا من ال bricole نحكي على ال révision moteur. كيما الطوموبيلات رانا حبسناها من الوقت الحالي، ماناش نخدموا في الطوموبيلات، الله غالب يعني نقص في يد العامله، يعني ما عندناش خدام بزاف، رانا مبازين على ال fourgon surtout ال master. يعني نقدروا نقدموا واش نقدروا. اللي عنده حاجة حاب يخدمها par exemple، على الاقل يقدر يبعث لي SMS في الرقم تاعي، يقول لي واش المشكل تاعو، بربي ان شاء الله نحاول اني نريبوندي عليه ونحكم له rendez-vous ان شاء الله. وهذه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.